حصريا لأول مرة على اليوتيوب شرح كامل لأول بطاقة فريلانس مصرية مقدمة من اي جي بنك. عايز اقول لكم ان كل المعلومات اللي هقولها لكم في الفيديو ده انا جايبها من خدمة العملاء وكلمتهم مخصوص عشان اقدر اعمل الفيديو ده. طبعا البطاقة دي ليها مميزاتها وليها عيوبها، عشان كده عايزك تتابع معايا كل تفصيلة في الفيديو ده. تابعونا بعد الانترو. اللي ما يعرفنيش منكم، انا احمد خضر وانت بتتفرج على قناه اي جي فوكس تكنولوجي. وزي ما قلت لكم في بدايه الفيديو، انا كل المعلومات اللي جايبها من خدمه العملاء وكلمتهم مخصوص عشان اقدر اعمل الفيديو ده. في البدايه كده ما تنساش تعمل لنا لايك حلو منك، ولو مش مشترك في القناه اشترك وفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. البطاقه دي هي اول بطاقه للفريلانسر في مصر، وهي من نوع الكريدت كارد. وزي ما وضحنا قبل كده في فيديو سابق هيظهر لكم على الشاشه ان الكريدت كارد يعني بطاقه ائتمانيه هي شبه البريبيد، لكن الفرق ان البريبيد انت بتحط فيها فلوس وتسحب منها على قد الفلوس، لكن الكريدت انت ممكن تسحب بليميت اعلى من الفلوس الموجوده في البطاقه. شروط الحصول على البطاقه دي ان انت يكون عمرك من 21 ل 50 سنه، ان انت يكون معاك بطاقه رقم قومي ساريه، ولازم تبقى مصري بس ما ينفعش خالص للاجانب. صوره بطاقه تبقى واضحه معاك كده خدها عشان هتطلب منك، ولازم يبقى معاك ايصال مرافق حديث، غاز، ميه، كهرباء، يعني اثبات محل سكن في اخر 3 شهور، ما ينفعش يكون اقدم من كده. ولازم يبقى معاك اثبات دخل، وهي دي النقطه المهمه، لازم يكون معاك اثبات دخل او مفردات مرتب في اي مكان انت بتشتغل فيه، ولازم تبقى شغال حاليا، لان البطاقه دي لازم تثبت ان انت شغال في وظيفه عشان تخصم من مرتبك. ولازم المرتب ده ما يقلش عن 4000 جنيه، يعني لو مرتب اقل من 4000 جنيه غالبا مش هتتقبل في الحصول على البطاقه دي. وبالمناسبه ان البطاقه دي مش بتديك حساب بنكي، هي بطاقه انت بتخصم من اكتر من الرصيد، لكن ده مش حساب بنكي. وبالمناسبه انت ما ينفعش ان انت تجيب مفردات مرتب قديمه، لان هو هيخصم من المرتب بتاعك. انت طبعا اول ما بتروح بتمضي على 2 ابلكيشن وبيخيروك ان انت عايز نسبه الخصم قد ايه من مرتبك. حاول كل ما زدت في الخصم من مرتبك بيبقى افضل، عشان ما تدخلش في فايده اعلى اللي هي ممكن توصل ل 2.95%. طبعا لازم تجيب اثبات ان انت شغال كفريلانسر، يعني انت مثلا عندك قناه يوتيوب، عندك صفحه فيسبوك، عندك ابلكيشن، شغال على مواقع زي اب وورك او فريلانسر، بتجيب دبلومه او حاجه بتثبت ان انت شغال على الكلام. طبعا لو انت عندك صفحه سوشيال ميديا مفيش اثبات ورقي، فانت هتروح للموظف توري له الصفحه وتقول له ان هي بتاعتك، وده بيبقى اثبات ان انت عندك صفحه سوشيال ميديا. انت طبعا هتروح البنك، لكن ممكن في البدايه ان انت تقدم اونلاين. هتلاقوا مقاله في وصف الفيديو فيها كل تفاصيل عن البطاقه دي، هتلاقوا فيها رابط التقديم اونلاين. وزي ما انتم شايفين قدامكم انت بتكتب اسمك بالكامل، بتكتب ايميلك، بتكتب رقم تليفونك، بتكتب عنوانك، تكتب اقرب فرع ليك، وبتكتب رقمك القومي. بعد كده بيبعتوا لك رساله ان انت تتوجه للفرع وتكمل بقيه بياناتك. البطاقه اللي انت بتاخدها من نوع ماستر كارد، وليها 3 انواع. اول حاجه النوع الكلاسيك، وتاني نوع النوع تيتانيوم، والنوع الثالث هو البلاتينيوم. النوع الاول اللي هو الكلاسيك اللي هو الحد الائتماني بتاعه من 2000 ل 10000 جنيه، يعني انت ما تقدرش تتخطى 10000 جنيه من ان انت تسحب. عارفين زي ما قلت لكم ان الكريدت كارد معناها بتسحب اكتر من الفلوس المتاحه في البطاقه، فانت اقصى حد للسحب من البطاقه هو 10000 جنيه. وال 10000 جنيه دي انت في المقابل هتدفع مصاريف اصدار للبطاقه 150 جنيه، ومصاريف تجديد سنويه 150 جنيه. اما النوع الثاني وهو النوع التيتانيوم، وده نوع بيبقى اعلى شويه، وهو الحد الائتماني بتاعك الحد الادنى بتاعه 10000 جنيه، وبيوصل ل 50000 جنيه، لكن مصاريف اصدار البطاقه دي هي 250 جنيه، ومصاريف التجديد السنويه هي 250 جنيه. اما النوع الثالث وهو النوع بلاتينيوم، وهو بيوصل الحد الائتماني بتاعها 50000 جنيه، مصاريف اصدار البطاقه دي 500 جنيه. اما مصاريف الاصدار السنويه او التجديد السنويه هي 500 جنيه برضه. البطاقه دي هتبقى مميزه ليك لو انت بتشتغل اونلاين كتير وما عندكش وقت او ما فيش فلوس ان انت توديها في البطاقه عشان تدفع بيها اونلاين. البطاقه دي بتديك حد ائتماني اعلى وتبقى تخصمها منك بعد، وده هيفيدك لو انت بتشتغل كتير وبتشتري وبتعمل اعلانات مموله بشكل كبير. ده طبعا هيفيدك. البطاقه دي طبعا زي ما قلنا من نوع ماستر كارد، فمش هتقدر تربطها
تربطها بالباي بال، مش هتقدر برضو تسحب منها من بايونير او مايز او اي حساب بيحتاج ايبان. فزي ما قلنا مميزات البطاقه دي ان الحد الائتماني بتاعها كويس، وان انت ممكن تتخطى موضوع الفوائد ان انت تزود نسبه الخصم من مرتبك. اما العيوب طبعا ان هي ما بتدكش ايبان، ما بتسحب منك طبعا بفايده، ده بيحصل في اي كريدت كارد. لكن لو جينا اتكلمنا على المميزات فانا من وجهه نظري ان ده تقدم كبير جدا، وان دي تعتبر اول بطاقه فريلانسر مصريه، واللي هتفيد الناس بشكل كبير جدا للتعاملات الاونلاين. لو هم بقى مش هيحتاجوا بقى كل شويه يروحوا يعملوا ايداع في المكن، يروح يستعمل البطاقه بتاعته البنكيه في معاملات الكترونيه، والله اعلم الموقع اللي هيتعامل عليه ده شكله ازاي، او ان هو يستنى فيزا تنزل فرع دار يقعد يدور عليها كتير. لو في اي حد عنده اي سؤال بخصوص البطاقه دي يتفضل يكتبها في الكومنتات، هتلاقوا رابط المقاله اللي في وصف الفيديو فيها شرح كامل للكلام اللي انا قلته، ورابط التقديم اونلاين موجود في المقاله. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.